ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل لعيبه الكوره وكل نفسهم يلعبوا كوره ان شاء الله نشوفكم في اكبر واحسن الانديه. معاك كابتن اسلام مصطفى، فيديو جديد النهارده ان شاء الله. هنتكلم عن اختبارات نادي سيراميكا كليوباترا في المحافظات، وهنتكلم عن منظومه رايت تو دريم عامله اختبارات في المحافظات. هنتكلم عن تفاصيل الاختبارات هنا وهنا، وهنتكلم عن كل حاجه تخص الاختبارات وهل هي كويسه ولا لا. هنتكلم عن كل التفاصيل. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو انت اول مره تتفرج عليا ولسه مش في القناه، انزل دلوقتي حالا اعمل اشتراك للقناه عشان اي فيديو عن اي اختبارات او اي معلومه او اي فرصه تقدر ان انت تتفرج عليها على طول. ولو انت مشترك بالفعل ما تنساش تدينا لايك كده، اللي بيدينا طاقه وحافز عشان نصور لكم فيديوهات كتير الفتره الجايه. يلا بينا نبتدي الفيديو. هنبتدي الاول باختبارات رايت تو دريم. رايت تو دريم عامله اختبارات في المحافظات. كنا نزلنا فيديو عن محافظتين قبل كده. دي المحافظه الثالثه اللي عامله فيها اختبارات ان شاء الله. رايت تو دريم عامله اختبارات في محافظه اسماعيليه، هتبقى في نقابه المحامين. نادي نقابه المحامين هتبقى يوم ان شاء الله 1/5، يوم 1/5 اللي هو الخميس الجاي الساعة 10 صباحا. يوم 1/5 الساعة 10 صباحا في نادي نقابة المحامين في الإسماعيلية. المواليد المطلوبة هتبقى من 2017 لحد 2014، ده بالنسبة للولاد. بالنسبة للبنات من 2017 لحد 2012. طبعا الاختبارات مجانا بدون أي مقابل مادي، وأنا كنت نزلت قبل كده إن الاختبارات دي من أهم الاختبارات، لأن المنظومة دي بالنسبة لي أفضل من الأندية. منظومة بتهدف إلى الاستثمار في اللاعب عشان يحترف بعد كده، بترعاه من كل النواحي ماديا وسكن وتعليميا وكل حاجة. فهي منظومة فعلا متكاملة وتستحق إن أنت تتعب عشانها. طبعا لو انت حاسس ان مستوى ابنك او مستواك لسه ما يأهلكش ان انت تروح نادي زي ده، فاحسن لك ما تروحش، او اشتغل على نفسك احسن الفتره الجايه بدل ما تستنزف نفسك ماديا ونفسيا ومجهود. فانت اشتغل على نفسك لو انت لسه ناقصك حاجات او لسه قدامك نواقص عايز تكملها. ده بالنسبه لاختبارات رايت تو دريم. هنخش على اختبارات نادي سيراميكا كليوباترا، ويمكن دي اول محافظه يعمل فيها اختبارات وهي محافظه الشرقيه. نادي سيراميكا كليوباترا طبعا كل سنه بيعمل اختبارات في مصر كلها. طيب الاختبارات دي كويسه ولا لا؟ هي كويسه لو انت لعيب كويس جدا، مش كويسه لو انت مش كويس، لان برضو في جزء منها استثماري وفي جزء منها بدون اي مقابل مادي. فانت لو لعيب كويس في اي نادي هتروح مش هتدفع اي فلوس، في اي نادي هتروح هتقبل. بس ده يرجع لمستواك انت وتقييمك لنفسك. لو انت مش عارف تقيم نفسك ممكن تجي لنا احنا في فروعنا، هنقيمك ونشتغل على النواقص اللي عندك، ونقدر ان احنا نؤهلك ان انت في وقت من الاوقات هنقول لك روح دلوقتي النادي الفلاني، النادي الفلاني محتاج لعيب في المركز كذا، وتقدر ان انت تروح دلوقتي. اجيب لكم برده رقم الواتساب للاكاديميه عشان لو عايز تسال على اي فرع هتلاقيني موجود في كل فرع، ببقى موجود بنفسي وهتقابلني وهشوفك، وباذن الله اقدر ان انا افيدك. طيب الاختبارات هتبقى فين؟ هتبقى في محافظه الشرقيه في استاد جامعه الزقازيق. محافظه الشرقيه استاد جامعه الزقازيق يوم 2/5 اللي هو يوم الجمعه، 2/5 اللي هو يوم الجمعه الساعه 9 صباحا. هسيب لكم برده رقم التليفون عشان لو عايز تسال عن اي حاجه قبل ما تروح تقدر انت تتصل وتسال. طيب هي فرصه كويسه ولا لا؟ هقول لك لو انت من الشرقيه فرصه كويسه، لان الاختبارات محدوده في الشرقيه، بدل ما تتمرمط وتنزل القاهره لا الاختبارات بيجي لك لحد عندك. فهي فرصه كويسه. سعر السماره ما حددوش سعر السماره، بس هتلاقيها من 100 ل 150، ده الطبيعي السنه دي من 100 ل 150. فانت لو في الشرقيه ومستواك كويس مش هتخسر حاجه، روح وان شاء الله ربنا يكرمك. وبكده نكون خلصنا فيديو النهارده. لو محتاج اي حاجه اعملها لك فيديو ممكن تكتب لي في الكومنتات تحت، هتلاقيني على طول بعمل لك فيديو بيها. ولو عايز تسال عن اي حاجه برضه اكتب لي في الكومنتات. يا رب تكونوا استفدتوا واستنوني في فيديو جديد. كان معاكم كابتن اسلام مصطفى من قناه يوميات لعب كره القدم. اشوفكم على خير والسلام عليكم.